هيجي. ممكن تقلدوني. كيف ابوكم؟ مستعدين؟ مستعدين. التحدي الاول، منو يقدر يقلدني؟ ثواني خليجي. سيف سيف سيف. ممكن تقلدوني. ايوه، انا هيك ما جاوبك. ما اي okay، تقولين ها بس ترجع عندي التليفون. منو يقدر يقلد بابا؟ لو انا اقلد ماجد. قوم اقرا. من اقرا قوم اقرا طلع عفا. قوم اقرا. wow، انت قوم اقرا. شنو اكثر كلمة انا اقولها؟ شمس روح اشتري. كيف ابوكم؟ وراح اروح اطلع. شو تقولون، بابا يحبني لو لا؟ اذا تختاريني دير بالك. احبك. انت من تقولي له ضايجه طلعك، من تقولي له اريد مشتهيه اكل مطعم يوصيلك، من تقولي له اريد افتر بالشارع، اريد افتر بالسيارة يفرج. هاي لا وين بس مرة واحدة. ومن يشوف واحد يبيع ورد يجيب لك ورده، وردتين، ثلاثه. تعال حبيبي تعال.